مرحبا، وصفتي لليوم هي مربى التفاح. وصفة كتير سهلة وسريعة وأكيد طعمتها كتير طيبة. رح أعملكن إياها على طريقتي، بتمنى تعجبكن. شوفوا اللون الذهبي الحلو. بس قبل ما نبلش بالفيديو، إذا بعد ما اشتركتوا بالقناة بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكن إشعارات بالفيديو اللي بتنزل جديد. أنا هون عندي كمية من التفاح، ما في كمية محددة. يفضل التفاح يكون الأحمر ويكون مش كتير بعده عم يقرش، يكون شوي طري من جوا. هلأ بدنا نقص التفاح بهيدا الشكل، وأكيد بدنا نشيل البذور والقشر من برا. هلأ أنا رح خلص كمية التفاح اللي عندي كلها وبنرجع بنشوف باقي الخطوات. هلأ أنا هون بدي أبرشهم من بعد ما قطعتهم، أكيد مثل ما شايفين. بدنا نبرشهم بالمكان الخشن مش الناعم، وإذا ما بدكن تبرشون فيكن تقطعون مكعبات كمان بيزبط، منا مشكلة أبدا. مثل ما شايفين عم نبرشهم بالمكان الخشن يلي بالمبرشة، مش المكان الناعم. هلأ أنا رح خلص الكمية اللي عندي وصارت عندي بهيدا الشكل. هلأ بدي زينهم بهيدي المرحلة. أنا بدي زين التفاح قد ما بيطلع وزنهم بدي أحطلن سكر. يعني إذا طلع عندي هون كيلو بدي أحطلن كيلو سكر. أنا هون الكمية اللي عندي طلعت نص كيلو، ما كترت، فأكيد بدي زين عليهم نصف كيلو من السكر. وبدي أحطن معهم، بدي أخلطن كتير منيح مع بعضن. ضروري كتير نحركن كتير منيح مع بعضن. شوفوا هون كيف نحنا وعم نحرك دغري ببلش يدوب السكر وينزل مي من التفاح. هلأ من بعد ما حركتن كتير منيح بدي خليهم على جنب لمدة ساعة. ضروري كتير انقعن بهيدا السكر لمدة ساعة أقل شي. وهون من بعد مرور ساعة شوفوا كيف نزلوا المي أو القطر. هلأ فضيتهم بهيدي الطنجرة وبدنا نحطن على الغاز لحتى نبلش نطبخ المربى. هون انا حطيتهم على النار على درجة حرارة عالية. بدي ضلني شوي عم حركهم لحتى اتأكد انه السكر داب عندي تماما. شوفوا المي اللي نزلها التفاح، طبعا انا ما ضفت مي ابدا، انتبهوا كتير منيح ما بتضيفوا مي. يعني انا هون ما حطيت مي ابدا، هو التفاح نزل ميته. هلأ بدي خليهم على النار لحتى يبلشوا يغلوا عنا، وبس نحس انه عملوا رغوة او ريم اكيد بدنا نتخلص منها. هلأ أكيد أنا هون ما عمل عندي كتير رغوة، يعني كمية كتير قليلة. مثل ما شايفين لازم نتخلص منها كلها. وهون من بعد ما شلت الرغوة أو الريم، هلأ بدي وطي الحرارة على درجة متوسطة لخفيفة، يعني ما بدي خليها الحرارة كتير عالية لحتى ما تنشف دغري المي والتفاح يكون بعده ني وما استوى. هلأ أنا ضروري كتير هون إني خفف الحرارة، ما بدنا إياها كتير خفيفة ولا عالية، يعني على درجة متوسطة. هلأ تقريبا بتاخد معنا من نص ساعة ل40 دقيقة حسب كمية التفاح قد بيطلع عندكم الكمية، يمكن تاخد معكم ساعة. هلأ بدي اتركها على النار، بس كل شوي بدنا نقلبها مثل ما شايفين بهيدا الشكل. هلأ أكيد ما بنضلنا عم نحرك، بس كل شوي بنجي بنحركها أو بنعملها تقليبتين، منا مشكلة أبدا. هلأ بدنا نتركها على النار وبنشوف أول ما نحس إنه القطر بلش يتقل ويصير معنا بلش يسمك، بدنا نحط عليها ملح الليمون أو حامض الليمون، أو إذا ما بدكم فيكم تحطوا عليها ملعقة كبيرة من عصير الليمون الحامض. شوفوا هون كيف القطر بلش يتقل عنا. أنا هون بدي أضيف عليها ربع ملعقة صغيرة من حامض الليمون أو ملح الليمون. وإذا ما بدكم تحطوا ملح الليمون أو حامض الليمون فيكم تحطوا عليها عصير ليمون حامض ملعقة كبيرة. وهلأ بدي أحركهم مع بعضهم، وبدي أتركهم تقريبا من 10 ل15 دقيقة لحتى يتقل عنا ويجمد. أكيد هون عندي المربى استوت وبتحسوها إنه بلشت تكون لونها بني أو شفافة. وانتو إذا بدكن إياها للمربى تكون كتير ناعمة، يعني بدكن إياها تكون مهروسة، بهيدي المرحلة بتطحنوها بالهاند بلندر إذا بدكن. وإذا بدكن فيكن تتركوها خشنة مثل ما أنا عملت. وهون من بعد مرور 15 دقيقة شوفوا المربى كيف عقد عنا القطر. هلأ بدي ضيف عليها نص ملعقة صغيرة من الموارد، بتعطي طعم كتير طيبة مع مربى التفاح. ما تخلوا المربى كتير تغلي على النار. شوفوا كيف القوام، هيدا هو القوام المطلوب للمربى، لأنه أكيد هلأ بس تبرد رح تجمد معنا أكتر. فانتبهوا كتير منيح لهيدي الخطوة، إنه ما بدنا المربى تكون كتير سميكة. هلا انا هون عندي مرطبين، بده يكون اكيد ناشف ما فيه مي ابدا، وبده يكون معقم. والمربى هي وبعدها سخنه بدي فضيها بالمرطبين.
شوفوا كيف قوام المربى مش كتير جامد. مثل ما قلت لكم انتبهوا كتير، انا اخذت معي وقت على النار تقريبا نصف ساعة. هلأ عم فضيها هي وبعدها سخنة بالمرطبين. هلأ بنمسح المرطبين من فوق، وهلأ بدي سكره كتير منيح، وبدنا نقلبه رأسا على عقب. اكيد والمربى تكون بعدها سخنة. هلأ بدنا نسكره كتير منيح، وبدنا نقلبه، وبدنا نتركه لحتى يبرد عنا تماما. وبس يبرد عنا تماما نرجع منجلسه ومنحطه بخزانة المطبخ، بضاين عنا لفترة طويلة بلا براد. وهيدي هي مربى التفاح، بتمنى تعجبكم وصحتين.